ናብኡ ዝጥምቱ የንጸባርቁ ገጾሙን ኮቶ ኣይሓፍርን ተባይል ተጻሒፉሉ ክብርና አምላኽ ይኹን ኣሕዋተይ ብዝተፈላለየ ዓይነት ኩነታት ክንሓልፍ ከለና ናብኡ ንጥምት እንተኮይና ገጽና የንጸባርቅ ክብርና አምላኽ ይኹን ኮቶ ድማ ኣይክንሓፍርን ኢና ከምኡ ዝብለና ናይ እግዚአብሔር ቃል ሓደ ዘደንቀኒ ቃል ክብርና አምላኽ ይኹን ኣብ ኢሳይያስ ምዕራፍ 63 ቁጽሪ 9 ናይ እግዚአብሔር ቃል እንታይ ይብለና ኣብ ኩሉ ጸበቦኦም ጸበቦ መልአኽ ገጹ ድማ ኣድሓኖ ብፍቅሩን ብለውሃቱን ተበጀዎም ብዝሓለፈ ዘመናት ኩሉ ጊዜ ሓንገሮምን ሓዘኖምን ኣይገርምን እግዚአብሔር ብኩሉ ጸባባና እንታይ ይገብሮይ ይጾቦይ እዚ ማለት ንስኻ ክትጉህ ከለኻሲ እግዚአብሔር ይሕጎስ ኣይኮነን እንታይ ደኣ ምሳኻ ይጉሂ ምክንያቱ ሓደ ኣካል ኢኻ ናቱ ውላድ ኢኻ ናቱ ጥሪት ኢኻ ማለት ክብርና አምላኽ ይኹን ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 12 ቁጽሪ 16 ድማ ናይ እግዚአብሔር ቃል ሓድሽ ኪዳን እንታይ ይብለና ሓደ ኣካል እንተ ተሳቀየ ኩሉ ኣካላት ይሳቀየ ሓደ ኣካል እንተ ኸበረ ከዓ ኩሉ ኣካል ሓቢሩ እዩ ዝሕጎስ ስለዚ ክብርና አምላኽ ይኹን ከምቲ ቃል አምላኽ ዝብለና ኣሕዋተይ እቲ ካብ ስጋ ዝተወልደ ስጋ እዩ እቲ ካብ መንፈስ ዝተወልደ ግን እንታይ እዩ መንፈስ እዩ ስለዚ ሓደ ኣካል ምስ አምላኽ ስለዝኾና ናትካ ስቃይ ናትካ ቃንዛ እንታይ ይገብሮን እግዚአብሔር ይትንኩፎ እዩ ማለት እዩ ይትንኩፎ ደሳይ ብሎን ይብኡ ባሃይ ብሎን ይብኡ ማለት እዩ ስለዚ ክብርና አምላኽ ይኹን ሓደ ራእይ ከካፍለኩም ኣብ ሓደ ገዛስ ሓንቲ ሰበይቲ ይርኢ እሞ እታ ሰበይቲ እቲኣ መበለት እያ ውላድ ኣለዋ ግን ንፍዕት መበለት እያ እዚ ማለት ንኣምላኽ እትፈርሕ መበለት እያ ናይ እግዚአብሔር ነገር ከኣያ ትገብር ሰብኣያ ካብ ዝዓርፋት ሒዙሲ እታ ሰብቲኣ በቲ ናይ እግዚአብሔር ነገር ክትተግህ ጥራያ ትርአ ጓሂኣ ገዲፋ ኩነታታ ገዲፋ ማለት እዩ ሕጂ ምስተን ዘፍቅራ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ሓደ ገዛ ኮፍ ኢለን ከለዋ ጎይታ ይመጽእ ጎይታ ይሪኦ ከኣቱ ናብቲ ሳ ዘላቶ ቦታ ክንእዳ ከሎ ከዓ ይርኢ ማለት እዩ ስለቲ ግሓታ ስለቲ ትገብሮ ዘላ ስለቲ ሓቦ ገይራ ንኻልኦት ምጽንናዕ ካብ ኩነታታ ወፂኣስ ንኻልኦት ብምዃናሲ ጎይታ ኣዝዩ ክንእዳ ከሎ ይርኢ እተን ከቢበን ጥቃዓ ኮፍ ኢለን ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ከዓ እንታይ ይገብራ ይብላ ምስክሬን ይሪኣ ኣለዋ ካብ ኩነታታ ወፂኣ ንኻልኦት ክትከውን ከላ ምስክሬን ንስን ስለዚ እግዚአብሔር ዝብላ ዘሎ ጎይታ ዝብላ ዘሎ ናዕዳሲ ሓቅኻ ኢኻ ይብሉ ኣለዋ ብውሽጠን ማለት እዩ ግን ድዛረብ ሓደ የለን ትም የሌለን ኩለን ማለት እዩ ሕጂ ክብርና አምላኽ ይኹን እታ ሰብቲኣ ግን ጎይታ ይዛረባ ስለ ዘሎ ናይ ልባይ ትንክፍ ስለ ዘሎ ንሱ ምስ መፀ ማለት እዩ ንሱ ክዛረባ ምስ ጀመረ ልባ ምስ ተደንከፈ ግን እንታይ ክኸውን ይርኢ እቲ ኣብ ውሽጣ ዘሎ ሕቶታታ ክትስእ ይጅምር ማለት እዩ ريخم أبت أوانتي مع أنت أشد أبلا حبوا جهرة تقعد زلا بتجذبير ذهبت أجايات تقعد زلا السو مسمت أجن لك خمزي نبو نافقوس أنا حولا دم نبو مسمت زحن قصب كم خان سحن كي غاسي لمن تايز بالحطوطات كجم في الكل يري مالتيو حكي كتس كله يري قط حلو حرق أنا تحرقن أب كم زخونات بويت أنت يجبر كتبك خلاق عيري أم بويت خمسة أخبك كله يري حجي تي قهري زمسل حطوطات نمنتاي سبأي كباي تفليز بالحطوطات يونيرو قهي بقى تزلوا حطوطات شو اس كتفسوسات تدلمو ويتخا بيدا حمز جيرو حز يبلامو تهدق عنس تهدق تصديقه وانت خونتات مالتي سلازي كبرنا عملاها يهون ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ትዝክሩ ሕዋተይ ናኦሚ እስከ ብዛዕባ ናይ ናኦሚ ከነንብብና ናኦሚ እግዚአብሔር ብሩታ ገይሩ ልባ ዘጻናንዕ ንዓ ከሓልየላ ዝኽእል ውላድ ምስ ሃባተን ጎረባብታ መስኪረን ሪኹም ቶም ጎረባብታ መስኪረን ትድመስከርኦ ምስክርነት ድማ እንታዩ أبروت مصحف روت معرف 4 قصر 14 انتاينا نبب اتنا نستخاء نناومي لومي وراسي زي كلاكي اغزابيهر يبارخ سمو اب اسرائيل يسمع ريخم حج انتاين زمسكرا زلوا اغزابيهر انتاي غيروا وراس اي كلان اغزابيهر كبرنا امره اتي لومي وراسي زي كلاكي لنا ريخم احواتي اغزابيهر
نزا سبيت زي كم زخ حسب هنا بنسان رأسا مارا إلى تانيرا مش زت مارا السبيت إلى سمعت تانيرا إجابة هرجن كم ودي كونت تاريخ كفت أمز دوليو أنت هيدا صقو أب كم زخونات عزيو خمس عاي كترفلنا إجابة هر زدل مالتي كنبب كله بزعبنا إجابة هر تاريخ سي كترفلنا أنا نسمعتي دايو إجابة هر نهزبو خمسة أنا نجابة هر نستتألمه كم زخو حسو بكا حدش نجار كم زخو برلو أب عين سب ويد ما بحسب سب زي نبرة كم زجبر إجابة كم زي رسع إجابة زي إذا خنا نبي إجابة زدلينا مالتي كبرنا أملاخ يكون تقال كأني لك عزاء مسح فروت معرف 4 أو 4 تزل حسب أب جرمن سنتايات بل إجابة زت مسجنا يكون إجابة نفسه كتصنع عن كحال يلان إيو يبل تقال مالتي زحجة كم بالكم أنا حقوق التكرنيا سلازي يسوع كريستوس قويت هاي أبزن كل التنت بتاعت حواتي انتينا نرئي إجابة نتو ناوزت أمتو جز كانت أبارقن نخي حفرون إجابة تايد جبر زتجه كابتو كنا تاسي صوبو نجر دوت صد مالتي سلازي من الباش لو ما أنتي بستفعل عليه نجر تحلف تهلو نمنتاي أنا سي أبكلم زخونات كله خسي نخالو السبات دت أنا رهم نمنتاي أنا نخالو دت أنا نبع علي دت أنا عن زلي النسبسي نمنتاي أنا نخالو دت أنا إلك تحسب تلخ خاني تمتصلنا عتي مساخة زلو متصلنا أملاخ مساخة خم زلو ملكت ينبر كبر إسخا خد جبر تخيل متصلنا عيكون رهم كبر إسخا متصلنا عيكون هرب أولسكم إللو أبكلاي قرنطوس معرف حدا قصر سلسلة تاني رأي أملاخ أبو قويتا يسوس كريستوس أبو محرتن أملاخ كله متصننا عن يبارخ باتي نرأسنا خب أملاخ التتصننا عن اللو متصننا نتوم أبت أبابا زلو زبلو خلاتهم متصننا مين تفك على الناس بتسببنا زبلي زتصننا عنا نصو إيو تري لكم انتا يزقبر إجابه نتي متصننا عزد لي وسب وسيدو نعو يتصننا عمو انتا يقبر كم مسكر جيرو نخالوت يلوخو ريخم أب مكر هزولو سب نخال سب كتصننا عخلو اتسب ون يقبل يخجر مكو مخنياتو بو تحلف كم زل خاصة لزفلت نعبنات نقولتها يسوع كريستوس أب إبراهيم معرف 4 أو 10 حمش خلنا ون قولتها بجاك بحد يحسب كل 5 فتنة كدنقص أنا زي كقلك أخاهنسي يبلنا أنت باين تصحيح ولا سلازي اتنا إجابير متصنع اتنا كريستوس متصنع ونكون قبولوس انت أيو زاد اللي زلو نسون بتنقرات كم زحالفه كان زانتاي مخانوس زفلتن زتموكرن مخانو فلتنا بو خنصنا نعمي انتسي إذا قال زون تصحيح لنا له مالتي أب وانجيل لوقاس معرف 22 قصري 32 كرئ خلنا قويتا خوم إلوان بطرس أنا قنا أمنتكا خيتتأفق منتخا لمبنكو نسخادما مستملسكا نحواتكا أتصنعنا عيو ريخو كمتي أنا زتصنعنا عقوها نتهم متصنعنا زد اليوم نسخا أنت يكبر كيتكا أتصنعنا عيو ميلو قويتا كومون قويتا نتي كابوزحات أغاننتي زتحانو من إسي انت يكبلو خلو نرئي أب ماركوس معرف حموش تقدر 10 شعاتي يسوس كنا ناب بيتكا أبسبكا كيد إجابير كما يزبل عبي جبري كم زجبر الكان كم زمحركان نجرب بلو أمبر أيفقدلو مسخا خيت أفقد ليلو قويتا كن أيفقدلو نمنتاي اتنسو زتعامو كمسكر كله انتاي يخوني مبزح يخوني كبرنا عملاق مبزح يخون بزعبا محرة إجابير مهناتو تسب كي سمعي نجزابير تصقخ قبل سلا زي كأن مالتي سلا زي كبرنا عملاق يكون منال باش ببزوح سبب أنا ندحلف قسنا نتاين خالوت نمسألنا قخون عدليو ختب الكلخة بخمسة عينة وتناك تحلف كلخة زي سيد أنكب تبغى آخر حقك سلا زدلي إمبر سخان بعلخة ناتكا خونتات كلكاس منات أنا نعجيرك خبلا كاي خي سيد أنكن أكل أملاخ نعزبه حدا نجرا ويتها نتوم تصبروا عز أنا نعيو نمت أنا نعزو قبر زي حنت نجر نحاسة إجابير بتنا أنا رتقبلنا تفاعل يصبوا إجابير سؤال جنا يرئني سوقن لو تخمس أزخل أملاخ نجارات كجماعة أزخل أملاخ سلازقنا جن كبرنا أملاخ يكون موضوع لو تزلنا يكونتات دوبلو أبتدي أمامكم لنجار دوبلو عيتنا أنو إجابير بساعتهم بيجزيونسي سناي كجبري زي كبري نأملاخ يكون أملاخ يبارككم نستخم برخات يكون شالو